حتى حق القرآن تصلحي لي. أوكي يا قلبي؟ أوكي. يلا بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمها البيان. أوكي. علمه البيان. الشمس والقمر. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر. أوكي. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.